شكرا لك لطفي. اهلا بكل المتابعين، انتم في حضرة فقرة الصحة حياة. اخترت لكم لنهار اليوم موضوع مهم جدا متعلق بحقن الفيلر واستخداماتها. اذا حبيتوا تعرفوا على هذه الحقن واستخداماتها، ما هي ايضا مكوناتها، الحالات التي يجب ان نحقن فيها، الحالات اللي ممكن تمنع الحقن فيها، هذا واكثر تتابعونه في هذا العدد مع ضيفي في هذا العدد الدكتور شعلال سالم، اخصائي في جراحة التجميل. مرحبا بك. الله يسلمك. شكرا على حضورك دكتور. في البداية مشاهدينا حنقول لكم الآن ما هي مادة الفيلر. تفضل. الفيلر هي يعني c'est une substance qu'on injecte donc في la peau باش يعني pour retendre un petit peu la peau et cetera. هاد الفيلر كان قبل يعني كاين كولاجين، كان من قبل كنا نديرو كولاجين. يعني بطلنا عليه où on a découvert depuis 1995 on a découvert donc l'acide hyaluronique. هذا هو la star يعني تاع les fillers. وهذا l'acide hyaluronique il existe naturellement في ال corps تاعنا كامل، عندنا naturellement de l'acide hyaluronique. بنسبة معينة. بنسبة معينه، لا عندنا بزاف، ومع الوقت مع le vieillissement on perd، تنقص 6% كل 10 سنين هكذا، c'est-à-dire à 50 ans on aura perdu la moitié de l'acide hyaluronique. اذا تقوموا باعادة حقنها. إعادة، voilà، يعني مع l'âge، مع الكبر نسحقوا يعني l'acide hyaluronique هذه. باش تعاود ممكن البشرة تعاود لشبابيتها. Voilà, absolument. و elle existe dans le corps entier, mais ce qu'on utilise le plus في الجلد. يعني عندنا 16% تاع le corps كامل جلد. C'est la peau. 16% de tout le corps, il est représenté par يعني la peau. وثاني on utilise dans l'œil, chez les ophtalmos, ou في les articulations، في المفاصل عند la rhumato. Donc عنده يعني caractéristiques تاعو il est naturel. Donc le corps ما يشوفوش comme corps étranger، يقبلوا غير يعني ننجكتيوه، نحقنوا، il l'accepte. يعني مادة طبيعية موجودة في الجسم، عندما نحقنوها مرة اخرى يعني الانسان الجسم حيتقبلها. يتقبلها و il est dégradable، مع الوقت تروح. تروح تدريجيا. تروح et c'est irréversible. Plutôt c'est réversible. C'est-à-dire même ولو كان يعني نديروا حاجة اكثر ولا نقدروا نولوا. تعاودوا تنحيوها. Voilà. نعم، حقن الفيلر عندها استخدامات عديده، منها الاستخدامات التجميليه، ممكن اعاده شبابية البشره، نقص التجاعيد وغير ذلك. طيب، ما هو دورها واستخداماتها اكثر من ذلك؟ الدور هاد يعني la substance هذه، هاد l'acide hyaluronique كي نديروه هو il est hydrophile، هو يجبد الماء، يجبد الماء، يجبد حتى 1000 خطره le poids تاع الوزن تاعو، c'est-à-dire 1 مليلتر يقدر يجبد حتى 1000 مليلتر. هذيك اللي تعطينا يعني qui tend la peau, qui donne l'air la fermeté, la souplesse et l'élasticité de la peau. هذاك يعني. لهذا ممكن الاشخاص اللي عندهم اماكن في جسمهم ممكن ما يكونوش منفخين، يعني ماشي بارزين. Absolument. تديروا لهم الحقن هكذا كي يجبدوا الماء يبانوا منفخين. Voilà، يبانوا منفخين هذا. Donc il est hydrophile, en même temps il stimule le collagène. الكولاجين هذا عندنا ثاني في الجلد سقوها، donc il stimule aussi ويجبد الماء هكذا اللي نصيبوا يعني la peau elle est détendue, elle est reposée, elle est voilà. بشره نضرة وجميلة وعندها ممكن براقه وغيره. نعم، طيب، فيما يخص الحالات التي يسمح استخدام حقن الفيلر فيها، ما هي؟ يعني الحالات كاين الوجه في كله الوجه، كاين يعني الرقبه، le cou. خاصة الاشخاص اللي عندهم double menton، يعانيوا من الرقبه، تجمع كما انا par exemple. اللي عندهم les brides هنايا، les cordes، هذوك les cordes نقدروا نديروهم. وعندنا يعني اليدين كيبانوا التجاعيد et cetera، on peut نقدروا. كاين ثاني les pieds، نقدروا نديروا même un petit coussinet pour le port de talon باش يعني النساء ما يوجعهمش et cetera. كاين في les cicatrices، نقدروا نديروا في les cicatrices. نغطيو ممكن حتى اثار في les cicatrices. تجاعيد، اثار العمليات او des cicatrices. عنده plusieurs formes، كاين في l'injectable ولا كاين في le gel ثاني ولا en pommade. يعني حتى تقدر تكون en pommade، يعني استعمال خارجي، مش كلها حقن. خارجي الحقن. اذا مادة الفيلر عندها استعمالات عديدة وحالات كثيرة ممكن او اماكن كثيرة ممكن استعمالها في الوجه، في الاقدام، اي يعني في اماكن كثيرة يعني في جسم الانسان. في الوجه يعني il y a plusieurs types d'acide hyaluronique. Par exemple في الوجه نقسموا الوجه على ثلاثه، كاين ثلث. اسفل. الجانب العلوي، يعني العلوي. في جهة الجبهه. كاين، voilà، كاين le tiers moyen، كاين le tiers inférieur. في الوسطى والسفليه. في le tiers supérieur كاين les rides، هذه les rides منا، les rides هادو نديرو يعني l'acide hyaluronique يكون خفيف، soft، فهمتي؟ نعم. Parce que c'est des rides نعمروهم غير بشويه. و le tiers moyen on perd du volume par la fonte des graisses، يعني الدوب، la graisse تدوب مع l'âge. Voilà، donc on perd في les pommettes، on perd في les joues et cetera. هذه نجيبو، absolument، نجيبو donc un acide hyaluronique très dense، très dense، باش نعمرو، نجيبو الحجم. الوجنتين تعمروهم بنسبة كبيره. نجيبو الحجم. و le tiers inférieur يعني c'est la pesanteur، فهمتي؟ C'est la pesanteur، les lèvres et cetera. مع l'âge des fois تطيح الجهة السفلى. تطيح الجهه، voilà، donc on a même une forme باش même حتى تجعد، c'est de l'acide hyaluronique يقولوا له Radiesse. هذا يعمر شوية يعني ويجبد ويطلع، يعني voilà les trois. يعني في شروط في استعمال وحقن مادة الفيلر، مش اي شخص يقدر يقوم بها، يعني حتى في درجات ممكن الحقن او استعمالها اذا كانت ممكن خفيفة ولا لا. لا، ايضا المكان كيفاش يحقن فيه، يعني مش اي شخص لابد من يقوم بها. اذا كان غير انسان غير مؤهل الى القيام بها ممكن تكون عندها اثار سلبية اذا. Absolument. Donc il y a des contre-indications. Il y a des contre-indications. اذا الاشخاص اللي ممكن ممنوعين انه يستعملوا هذه التقنية او الحقن. Donc كاين العمر، كاين l'âge. Après 18 ans. لابد أن يكون البلوغ. Absolument، البلوغ. بعد 18 سنه. هكذا. La femme enceinte ما لازمش. الحامل تمنع من حقن الفيلر. اللي ترضع، l'allaitement. اللي تكون ترضع طبعا. Voilà، كاين quelques maladies auto-immunitaires، كاين lupus et cetera، هادو كاع ثاني ما لازمش. اللي عنده hypersensibilité، une allergie aux protéines animales، parce que هاد l'acide hyaluronique مخدوم synthétiquement، مكون منهم. عندك اللي عنده، اللي يشرب l'aspirine ولا، لازم له moins يحبسوا الطبيب 8 ايام ولا باش قبل. Voilà، باش ما يكونوش les hématomes ولا. كاين ثاني اللي يشرب les anticoagulants، اللي عنده abcès ولا infection كاع في la région هذه ما لازمش. حتى les soins dentaires، les soins ODF، ولا اللي عنده herpès، هادو كامل كي يكون هاد الحالات ما لازمش نديروها. في la région، وما نديروهمش ثاني في العضلات، في le muscle وفي les ligaments. نديروه يعني exclusivement في la peau، في le derme. تحقن في الجلد. تحقن في اماكن اخرى. Absolument. طيب، مده ممكن فعالية الحقنه، يعني شحال تدوم فعاليتها؟ فعاليتها elle dépend de trois facteurs. كاين المريض، est-ce que la personne، est-ce que تدخن، est-ce que مطهليه في la peau تاعها، tout ce qui est crème et cetera. يعني. Voilà، est-ce qu'elle s'expose au soleil. Est-ce que تتعرض بزاف للشمس. وين عايشه، l'environnement. L'environnement وين عايشه. المحيط اللي عايشه فيه. Voilà، l'hygiène de vie تاعها. كيفية عناية بالجسم والرياضه. Voilà، هذه تاع المريض، تاع يعني la personne. كاين après le produit، l'acide hyaluronique، la qualité تاعو، la densité تاعو. Chaque laboratoire il raffine. Il y a des produits très raffinés, très bons. Il y a d'autres produits parfois parallèles, marché parallèle, etc. Donc il faut faire très attention. كاين la densité معاهم، قلت لك كيما الفوق غنديروه واحد خفيف باش نعمروا. لازم يحترموا الاماكن. يحترموا الاماكن ويحترموا، voilà، absolument. عادة شحال minimum maximum؟ دقيقه، مازال juste un autre facteur، c'est le médecin injecteur، الطبيب اللي يعني يحقن لازم يكون يعني مكون و voilà، لازم يكون vraiment يقدر، voilà. طيب، اذا كان كل هذه الشروط متوفره، عادة شحال يكون مده فعالية les séances؟ Voilà، يقدر يكون entre 4 et 6 mois. 4 الى 6 اشهر. 6 اشهر يتسمى l'effet تاعو، من بعد يبدا ينقص، يبدا ينقص حتى العام. Donc ça tient à peu près de 6 à une année، de 6 mois à une année، هكذا à peu près. Voilà، و l'effet تاعو يكون immédiat، c'est-à-dire كي يعني المرض، المريض يجينا يعني juste après voilà، مباشرة التغيير في البشرة. التغيير، la peau elle est tendue، يكون يعني الوجه خير من اللي جا. اهم شيء دكتور، المشاهدين اللي يتبعوا فينا ممكن يشوفوا في حقن الفيلر، يقول لك اذا كان في مضاعفات او اثار سلبية لهذا المشكل، واش تقولنا؟ هل عندهم اثار سلبية ممكن او مضاعفات؟ يقدر يكون. C'est-à-dire juste بعد، يعني بعد، après l'injection sur place même، voilà، soit في ال cabinet médical، soit كي يخرج avant dans la semaine، يقدر يكون. Donc نديروها sans douleur en général، فيه la lidocaïne. في. داخل، يعني داخل les barils تاع l'acide hyaluronique فيه la lidocaïne. يعني ما يحسوش بالالم. ما يحسوش، حتى الشكه برك هكذا كي نديروها يحسوا الوخز بها. خفيف. Voilà، c'est pas douloureux. يقدر يكون un hématome، يعني تحت احمرار. الجلده، voilà، يعني تجمد شوية الدم. الدم، يقدر تكون une rougeur. احمرار خفيف في Voilà، احمر خفيف و voilà، هذه c'est juste après. موضعيه بعد الحقن. بعد الحقن. تكون ثاني على المدى البعيد. على المدى يعني المتوسط، entre 15 et 30 jours، يقدر يكون donc démangeaisons، يقدر يعني حكة. حكه، يقدر يكون infection. التهاب. Infection في هذيك، ولا يعني ما درناش في شروط يعني d'asepsie et cetera، تقدر تكون infection، تقدر تكون حتى nécrose، c'est-à-dire la peau هذيك تقدر تولي يعني ما تعيش هكذا ولا تولي شويه. يعني النتيجة ما تكونش مضمونه في بعض الحالات. يقدر حسب ثاني يكون نفخ يعني يروح تدريجيا. يروح تدريجيا et cetera. وكاين على البعد après 3 mois يقدروا يكونوا des granulomes، ce qu'on appelle des petits granulomes، des petits grains، des petites lentilles هكذا يقعدوا هذوك كيما انتفاخات تحت الجلد. انتفاخات هكذا، يعني c'est des petites boules هذوك، كيما l'injection ما تكونش مخدومة مليح، خاطرش حنا كيفاش نجيكتيو، دخلي les barils، c'est en rétrotraçant، كي نخرجوا لي نجيكتيو هكذايا pour que ça fasse un petit spaghetti هكايا، خاطرش ولا انجكتينا هكا يقدروا des boules. يقعدوا اثار. Voilà. الحقن. وكاين يعني une technique pour éviter ça، c'est que المريض كاين la règle de 3، alors 3 minutes دير هكا des massages، لازم des massages pendant 3 fois par jour pendant 3 jours. 3 minutes, 3 fois par jour pendant 3 jours. تروح après. هكذا، voilà، لو وين تصيبي كي دير هكا، وين تصيب يعني حاجة une petite boule ولا تماسيها باش يعني elle se déploie وتمشي. وكان ثاني des petits bleus parfois، des petits bleus sur la ligne d'injection، هذوك c'est dû parce qu'on a injecté très superficiellement، ما درناش الحقن وين في la couche وين لازم. ثاني c'est une erreur. خطأ في الحقن. في الحقن. نعم، طيب، هل في بعض الحالات إذا كانت سيدة كانت قمت بعملية حقن مادة الفيلر وما كانتش راضية على ممكن النتيجة النهائية، ممكن نزع هذه المادة، يعني تذوبوها مرة أخرى؟ يمكن normalement، ولا يعني رايحة تصبر، يعني يروح مع الوقت يزل عليها، يعني يروح le truc l'effet تاعو، بصح ولا راهي مقلقة et cetera، parfois dans les jours qui suivent ماهيش فرحانة بالحالة تاعها، بال résultat، كاين un produit، un antidote hyaluronate، voilà. هذه bon، je dis pas le nom parce que sinon بالك les gens ils vont se le procurer وحدهم، c'est pas bien، mais كاين un produit. يعني في حل، هناك حل انه كاين حل باش نحطوه باش يذوبوا، y a pas. ما الفرق ما بين حقن الفيلر وحقن البوتوكس؟ هذه c'est une bonne question، parce que كاين بزاف الناس تجي تقول لي دير لي بوتوكس، يعني ما يديروش الفرق بين الفيلر. Voilà، alors الفيلر tout ce qui اللي نديروه برك في الجلد، بصح البوتوكس اللي نديروه في العضلات، في ال muscle، ما عندناش. عندنا صورة للفرق ما بين الفيلر، يعطيها لنا المخرج، بين الفيلر والبوتوكس، يعني أماكن الحقن وغيره تختلف. Le botox c'est un myorelaxant. البوتوكس نديروه في le muscle، نديروه في le muscle parce que les rides هادو كيفاش يتنداروا، نديروه غير en général الفوق les rides هادو، يكون العضلات، يعني le muscle مع la peau très، c'est un couple vraiment. Voilà، très serré كيما هنايا، voilà، donc كاين، si on peut montrer، voilà، هذا c'est le muscle frontal تاع الجبهه، وهنا c'est un petit muscle ثاني procérus، وكاين un autre muscle هنايا autour de l'œil. هاد ال muscle هذا frontal il est responsable هاد les rides. نعم، يعني اذا البوتوكس يكون في حقنه في العضلات، ولكن الفيلر يحقن في الجلد. Voilà، هذا ننجكتيوها يعني باش نباراليزيو le muscle، parce que ال muscle اللي يدير هذيك la ride، donc on injecte le botox هنايا. باش شلل العضلات حتى تقعد يابسة وما يروحش، يروح les rides، c'est ça؟ لا لا، justement باش ما تقعدش يابسه، elle était contractée، جبدت باش درت لنا la ride، وبالبوتوكس باش نحيو. Elle se décontracte ولا la peau تولي بلاصتها، donc on a réglé. نشوفوا صوره اخرى ايضا، الفرق ما بين البوتوكس والفيلر، يعطيها لنا المخرج في صوره اخرى حتى نشوفوا اماكن الحقن كيف تختلف. شوفوا الصورة اللي بعدها مع بعض للمشاهدين، الفرق ما بين البوتوكس، لانه بعض الاشخاص ممكن ما يعرفوش الفرق بيناتهم، يظنوا انه نفس الماده، هي المادة تختلف، مكان الحقن يختلف، يعني كل شيء. عندنا هذه هي الصوره. Voilà، donc le botox essentiellement نديروه donc في الجبهة pour les rides horizontales. Donc voilà, ونديروه بين العينين، c'est la ride de lion. Voilà, ونديروه ثاني في هاد la ride هادي. Voilà, c'est la patte d'oie. Voilà. طيب. والاخرين كامل ننجكتيو. حياه، كاين دكتور، كاين اللي يستعملهم الاثنين في نفس الوقت، بوتوكس، فيلر؟ Bien sûr، في نفس الوقت، نقدروا نديروهم في نفس الوقت. وكاين بزاف اللي يخافوا، يقول لك بعد عملية البوتوكس راح تطيح الجلدة وغيره، الوجه كيف كيف. لا لا. مضاعفات. حتى كي يروح يعني l'effet تاعو ما يطيح والو. يرجع لحالته الطبيعيه. Au contraire، في البوتوكس le muscle كي يولي لبلاصتو il perd à peu près 20 à 30%، يكون احسن. Donc la ride ما تكونش داخله، تولي شوية احسن، parce que حنا كي نديروا لاخر ça agit sur les connexions nerveuses، فهمتني؟ وكي يولي يعني البلاصتو le muscle يولي la contraction تاعو il perd 20 30%، donc déjà صح. ممكن ايضا فيما يخص هو وشو يحكي لطفي، قال انه صح كاين بعض الحالات تحدث هذه المضاعفات اذا كان الشخص غير مؤهل، كما كنا نحكوا الان، اذا كان ممكن المادة ما تكونش ممكن عندها qualité او جوده عاليه، اذا كانت طريقه الحقن ما كانتش مليحه، ممكن تاثر وتسبب مشاكل. Bien sûr. طيب، نصائح في نهاية الفقرة للحفاظ على النتيجه، اذا كان عندكم ممكن بعض الاشخاص جاوا وقاموا بعملية او حقن الفيلر وحبوا يحافظوا على النتيجه، واش تقول لهم؟ Alors باش يحافظوا على النتيجه، c'est déjà لازم par exemple كيما النساء ما يديروش المكياج pendant 12 heures، ماشي بزاف. على الاقل. 12 ساعه. ما يوضعوش مساحيق التجميل 12 ساعة على الاقل. 12 ساعه. مش بزاف. Voilà، يعني il faut éviter l'exposition au soleil. ما يتعرضوش للشمس بكثره، خاصة في وقت الذروه، ممكن نقولوا من 11 حتى 3 تاع العشيه. هكذاك. Même هذا الوقت هذا، c'est pas il y a pas que les rayons solaires، même la lumière، les UVB، كاين les UVA، les UVB، il faut éviter، voilà. او يحطوا واقي الشمس ممكن. Absolument. Il faut hydrater، des crèmes hydratantes، il faut hydrater. ماشي برك الوجه، il faut، voilà، انا je donne conseil، voilà، كامل le corps il faut hydrater، parce que l'acide hyaluronique on l'a partout، donc il faut hydrater la peau باش تكون يعني voilà. En général، l'hygiène de vie. Faire شرب الماء بكثرة. شرب الماء، الرياضة. Voilà، faire attention à ce qu'on mange et puis un peu d'activité، etc. Voilà. الناس اللي راهم يخموا ويفكروا ويقوموا بهذه الحقن، ان شاء الله يكونوا راضيين اليوم وكانوا تعرفوا على حقن الفيلر واستخداماتها، والناس اللي لابد ان يقوموا بها والناس اللي ممنوعين ان يقوموا بها. نشكرك في نهاية الفقرة الدكتور شعلال سالم، اخصائي في جراحه التجميل، على حضورك، على كل هذه التفسيرات والاجابات القيمه. ان شاء الله نتلاقاو في اعداد اخرى بحول الله. دائما الطب التجميلي الان كاين بزاف ناس راهم يتوجهوا ليه ويحبوا يقوموا به، ناس مشهورين، نجوم، وحتى الاشخاص اللي عندهم ممكن مشاكل في البشرة تسبب لهم عقده نفسيه. نهاية فقرتنا لنهار اليوم، والان اعيد الكلمة لزميلي.